اقول لكم على حاجه امي الله يرحمها كانت بتعملها. بس بتمنى منكم الاول ان انتوا تدعوا لها بالرحمه. حبيبتي كانت بتعمل حيله كده بسيطه وسهله جدا جدا للكفته عشان ما تفكش. يعني الموضوع كده من البيت وبسيط جدا. معرفش اذا كانت هي هتبقى حاجه غريبه بالنسبه لكم ولا اول مره تسمعوها ولا انتوا عارفينها ولا ايه. مش عارفه بصراحه. فانا النهارده افتكرت الموضوع ده. افتكرت ليه بقى؟ علشان خاطر انا متعوده علشان الكفته ما تفكش بحط لها شويه بقسماط مطحون. فقعدت ادور على بقسماط ما لقيتش. فاسكت لا مش هينفع، انا بخاف لحسن الكفته تفك. فرحت بقى على طول افتكرت اللي هي كانت بتعمله. كانت بتجيب رغيف فينو، تبله في شوية مية لحد ما يطرى خالص زي كده اهو. وبعد كده تاخد القلب بتاعه، الوش لا، يعني انا هشيل الوش كده اهو، وتعصره من المية كويس جدا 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 لحد ما يبقى مفيهوش مية نهائي. بس كده. وبعد كده ايه، تاخده تحطه على الكفتة وتعجنه معاه وتقلبه معاها، وعمر الكفتة بتاعتها ما فكت. هي دي كانت الطريقة بتاعتها. بجد بجد اهالينا زمان كانوا يعني ممكن يتصرفوا بأي حاجة. كانوا ممكن يعني الحاجة اللي هم بيعملوها مهما كانت بسيطة بجد كانت بتطلع أحلى حاجة وأنضف حاجة. فيعني ربنا بجد يخلي لكم أمهاتكم. ولو أي حد يعني أم متوفية زي كده فربنا يرحمهم جميعا يا رب. بجد يعني الناس بتوع زمان دول كانوا بسطاء جدا، مش زينا دلوقتي كده. ولا في عقد ولا في كلاكيع. يعني اللي تحت ايدينا بنستعمله وبنتصرف وعلى قد الايد. والدنيا كانت بتبقى ماشية وزي الفل. وزي ما بقولكم كده احلى اكل زي العسل كان بيتاكل من ايديهم. فربنا يرحم الجميع يا رب. ويخلي لكم امهاتكم لو لسه عايشين. فقولوا لي بقى، هل كنتوا تعرفوا الطريقه دي ولا دي طريقه غريبه بالنسبه لكم؟ بس كده انا مجهزه بقى الكفته اهي كلها خلاص بكل التوابل والبصل والحاجات. فهبتدي بقى اقلب معاها حته العيش الفينو دي علشان تمسك كويس وما تفكش.